مساء الخير. اهلا حبيبي. تعالي قعدي قوام. خير. كل عام وانت بألف ألف ألف خير. وانت بألف خير. بتعرف عن جد كنت نسيانة انه اليوم عيد ميلادي. لو انت نسيتي انا ما راح انسى. احذري شو جبت لك. شو؟ فستان الاسود. هذا اللي وقت اللي كنا عم نتمشى عجبني صح؟ هذا هو الاسبوع الماضي. لك الله يرزقك ويخلي لي اياك. ايه لا يحرمني منك. كيفك ماما؟ منيح اللي انتبهت وشفتني. معلش ماما، يعني اليوم في مناسبة خاصة لازم ندللها شوي للكنة، مو هيك؟ يلا رح اقوم غسل وارجع مشان نحتفل كلنا سوا. يلا. أنا بس بدي أفهم عند أي شيخ أنت رايحة وساحرتي لي إياه للولد؟ شو ها؟ لشو هالحكي هذا هلا مرت عمي؟ ليكي حبيبتي، حارتنا ضيقة وبنعرف بعض، وحركات النسوان هاي ما بتتخبى علي والله. واللي اسمه الله إذا ما بفقس لك يا لهذا السحر عيب عليك وفدوى، وأنا بورجيكي. لكم مو بس هيك، تخرجت وصارت مهندسة، يعني حلوة ومثل القمر ومهندسة. بعدين ليك هي أكيد أكيد خلفتها صبيان، أنا بعرف بنت أختي وبعرفها، وبتخلف أولاد مثل شق اللفت. يا ستي الله يهني صاحب النصيب. هلا هيك الناس بتقول. شو بدك يعني أقول ماما؟ لك شو بنا؟ أنا من زمان حاسة إنه بنت خالتك سماهر حاطة عين عليك، والصراحة أنا لما سألتها قالت إنه ما عندها مشكلة. لك بكفي بقى، بكفي بكفي. أنا معلش ماما لا تزعلي، يعني بتعرفي هي أول مرة بترفع صوتها، بس أكيد تضايقت كثير. حبيبي هالمرة رفعت صوتها، معه بتمد إيدها، عم تتعامل بالتدريج. هي اسألني أنا حركات نسوان وأنا بعرف شو هي. عيونك دايمة. صحتين تقبرني صحتين. ارمي علي اليمين. شو بك حنان؟ طولي بالك، اللي صار بيتصلح، ما في داعي لهالشي. فايز، قلت لك لو سمحت طلقني ولا تخليني انه اضطر بكره انزل انا على المحكمة وارفع دعوة مخالعة. حنان حبيبتي انت هلا معصبة، معك حق، امي غلطت هلا على الغدا، بس يعني اكيد ما راح نوصل للطلاق مو؟ شوف لقلك فايز، انا كل شيء عم بعمله معك ومع امك عم بعمله بحب، عم بعمله لاني بحبك لإلك وبحبها لإلها. انا عم فيق من الصبح، عم بشتغل كل شغل البيت، وعم بطبخ وانفخ ومن تم ساكت، ما عم خليها تشتغل شيء. فوق كل هذا عم بتكون قاعدة مالة وضايجة، بتفتح معي احاديث ما لها طعمة، ومع هيك انا بكون مخنوقة وبتحملها، بقول لحالي معلش يا بنت اذا ما حكيت معك مع مين بدها تحكي؟ بس توصل فيها تقلي انه انا ساحرتك، انا ساحرتك، لك انا مالي من قيمتك، مالي من مستواك، وفوق كل هذا شو؟ عم بتجاكرني بوحدة تانية. فايز لهون وبس، أنا ما عاد فيني أتحمل، البيت يلي ما بده يحترمني أنا مالي قاعدة فيه، ماشي؟ طلقني. معك حق، بس تذكري نحن ضلينا كثير لقدرنا نتزوج، 5 سنين حنان، 5 سنين حب وما صدقنا امتى كنا ببيت واحد. معقول ننهي كل شيء هيك؟ والله كون مطلقة أحسن ما أكون ساحرة. طلقني. مصرة؟ ايه. طيب انت الله يوفقك. لا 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 برضاي عليك، لا حبيبي مشان الله اخذوا الشيطان، تقبريني يا حنان حبيبة قلبي، اهدي ولا تتطلقوا، أنا آسفة، أنا ما عاد أعمل لك شيء، ما عاد ضايقكم بالمرة، يبعت لي حمى، خلص أنا بصير بشتغل كل شغل البيت، ما عاد شغلك شيء بالمرة، والله ما عاد شغلك. لك لا يا مرت عمي، والله أنا ما بدي هذا الشيء، أنا بخدمك بعيوني كل العمر، ما بدي منك أكثر من إنه تحبيني، تعامليني مثل بنتك مو أكثر. حبيبة قلبي، أنت كرامتك من كرامة ابني، خلص استهدي بالرحمن وعدي وخلص، رجعي غراضك لجوا، خلص خلص. بعدين لك نسيت اقول لك، لك عدي عدي لاحكي لك هالمقوصه سماهر شو عامله بامها اليوم. عدي لك عدو عدو اسمعوا القصة. لحظة لحظة لحظة، ما بدنا نقعد.